غاديين دراجة، نرجعوا للمدرسة، نرجعوا للتكوين اللي دائما كنت تنادي به، هاذ التكوين دائما تنادي به لأنه نشريو اللعابة مرحبا، ولكن ما نشريوش من أجل نشريو، نديرو recrutement من أجل recrutement، غنجيبو اللاعب اللي يعطينا القيمة المضافة ويكونوا اللعابة ciblés اللي غيمشيو بالفريق قدام، ومره مره ندخلوا الوليدات ديال المدرسة ندور، لان في الامس القريب كما تنقول الرجاء كانت pépinière مشتل ديال اللعابه في المغرب كامل، تمشي لاي فريق soit première division soit deuxième division كتلقى جوج ثلاثه اللعابه ديال الرجاء. الان كتدور ما كتلقاش لاعب ولا جوج اللي غدير، لان علاش؟ الرجاء داير بها سماسره، كيشدوا اللعابه كيديو الاكاديميات اخرين. الرجاء تيقول اللعابه راه ما تدخلش لان الرجاء باغا الضغط ديال الجمهور، كيجيبوا اللعابه جاهزين، انت ما عمرك كتاخذ الفرصه ديالك. تيمشي هذاك الوليد مدمر، يمكن كيجتهد كيولي يبان، كتولي عاد شاري le prodige ديالك انت لاعب ديالك. وامثله كثيره نقدر نقولها لكم، كان فيها العرجون، كان فيها الزرهوني، وزيد لائحه طويله تيكون ديالك انت جات كتمشي تلعب فرقه تيبان كتبدا تشري. لا سيدي، حنا بغينا الرجاء تخلق ترجع l'ADN ديالها.